دوي. روح ابدا عادي، روح. انا بديت. بسم الله، السلام عليكم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، الصلاة والسلام على قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. خير القول ثبت العقول. مرحبا بكامل خاوتنا غدا بإذن الله في بازار كل الناس 1014 على 9 تاع الصباح بإذن الله. الحبايب مرحبا بكم كامل كامل كامل. بسم الله ما شاء الله خاوتنا، الحق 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 جديد، الحق السلوع. جمعة مباركة خوتنا، الدنيا راكي وفيا يومي، مرحبا بك. ما قيلتوش وجيت ولقيتوني نهدر. بسم الله ما شاء الله خاوتنا، الحق هذا 1014 انا اختي، رانا في 1014. ايا مرحبا بكامل خاوتنا، ليك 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 خاوتنا. ساعة نشوف الميزان الله يسترك، نبداوها طول قيس قبل ما تغيس هنايا اليوم. هيا راح مش راح تفرح، قيس قبل ما تغيس خاوتنا. شيميزي في اللوكس في اللوكس في اللوكس في اللوكس في اللوكس، قيس قبل ما تغيس راه. ايا هاك قيس قبل ما تغيس 450,000 للكيلو، قيس قبل ما تغيس. لوكس لوكس لوكس. جمعة مباركة. واش نديرو؟ قلت لي نبدلو قيس، واش نديرو ميرال؟ واش نديرو؟ شوف شيميزي في اللوكس خاوتنا، ابدا ابدا، راهي بدات قيس قبل ما تغيس، راهي بدات، هاهي راهي بدات خاوتنا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. العب في الباهي، العب في القاوي، العب في ال prix اللي ما دارش خاوتنا في السوق. بسم الله ما شاء الله، راهو كاين في بازار كل الناس 2014. خير كبير غدوه باذن الله الحبايب، les ensembles بقوة كما قلت لكم ثاني خاوتنا، الخير راح يكون متوفر نهار وطول باذن الله ما شاء الله. ها ما شاء الله les robes راهم بقوة. ليك ليك ليندا قالت لكم 22 24، شوف من دارك 20، شوف بزال. ها مهم l'affaire راهي بقوة ثاني غدوة بإذن الله الحبايب في بازار كل الناس 1014 les robes راكم تشوفوها. شوف وال prix خاوتنا نقول لكم أرض أرض ما شاء الله. هيا خليل دنيا انتصار قداه؟ شوف شوف دنيا انتصار بالبركة عليك. هاي قداه طاحت لك؟ ها 27. ما شفتش انا les commentaires طول مانيش نقرا. راه دنيا انتصار 27,000 بالبركة عليك اختي العزيزة. راه شوف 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 في اللوكس قداه؟ 27,000 27,000. ها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حاجة لوكس، حاجة قوة قوة. هنا في 1014، هنا في 1014. بسم الله. ديرها منا الاثنين، منا الاثنين ثلاثة نديرو القرعة خاوتنا. خاوتنا مسابقة أكبر عدد من ال partage راهي كاينة خاوتنا، راهي بدات الهدية ذا المرة خاوتنا من بازار كل الناس 1014. خاوتنا من بازار كل الناس 1014 bon d'achat تاع 300,000 وحدة من طرف بازار كل الناس 1014. عندكم قسيمة شراء تاع 300,000، صاحب أكبر عدد من ال partage عنده قسيمة شراء تاع 300,000 خاوتنا، مهداة من طرف بازار كل الناس 1014. القرعة خاوتنا أنا قلت لكم وقتها راح نديرها نهار ثلاثة، راح نديرها نهار ثلاثة باش parce que يلحقوني des messages، ندير retard des fois زوج سوايع يلحقوني des messages. أنا ما درتش قرعة خاوتنا، راني نهار ثلاثة باش نفرزها القرعة. راح صاحب اكبر عدد من ال partage بالبركة عليه bon d'achat تاع 300,000 مهده من طرف بازار كل الناس 1014. هولها خليها تتهول خاوتنا، هولها خليها تتهول. نقول لكم حاجة، غير اللوكس غير الحطه بسعر خاوتنا غير قابل للتنافس خاوتنا. حصري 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 حصري، عيادة عيادة عيادة. مرحبا بكم كامل كامل كامل. قطعه كيما هذه خاوتنا بقداه 27 27 27 27. العب تشوف في الباهي، العب العب في اللوكس. روح زيد حبيبي زيد. زيد له زيد له زيد له زيد له، غير l'affaire، غير l'affaire، غير الحطه. رود maillot، maillot انت وتحير قد يطيح المايو، انت وتحير، انت ما تفهم والو فيها. اروح تشوف، نحيلي برك، نحيلي تشوف ال ceinture تاع 36. اصبر نحيلي ال ceinture برك. روح زيد حبيبي زيد. شوف والله سبحانك يا ربي، والله غير صح يومي 27. او هذا ثاني 27. ها 27، راه توسوسينا ولا انتي 27، 27 الثاني. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، مازال كاين الخير، مازال كاينه l'affaire بي قوة غدوه باذن الله الحبايب في بازار كل الناس 1014. هاي سي خالي، لا يا راه رول حبيبي رول، زيدو غير الأناقة اللي راهي حاضرة غدوة ثاني في بازار كل الناس 1014 الحبايب على 9 تاع الصباح. صحيت صحيت راه ما شاء الله. المهم خاوتنا صاحب أكبر عدد من ال partage مبروك عليه bon d'achat تاع 300,000 مهدى من طرف بازار كل الناس 1014. شوف ال prix خاوتنا، شوف ال prix les robes، شو ال prix تاعهم، شوف ال prix تاع les robes راهو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ليك 36,000، 36,000، 36. المهم صاحب أكبر عدد من ال partage بالبركة عليه bon d'achat 300,000 مهدى من طرف بازار كل الناس 1014. القرعة راح تكون نهار الثلاثاء بإذن الله ما شاء الله. راح شوف ما شاء الله، العب في الباهي خاوتنا، راني نقول لك العب في اللوكس، العب في الحطة، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ايرون زيدنا حبيبي زيد. شوف شوف هادي، شوف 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 نزنوها نقول لكم قديها تطيح هذه، ما نخليها لكمش في قلوبكم، ما نخليهاش في قلبي، انا حاب نشوفها قديها تطيح. تريكو تاعها طاح 36. خليني نروح شوف لي برك هذه. 63,000 خاوتنا l'ensemble الاسطوري هذا، ها هو ب63,000. هذا الخير كامل غدوه راهو خاوتنا في بازار كل الناس 1014 على 9 تاع الصباح باذن الله. صاحب اكبر عدد من ال partage بالبركة les bons d'achat تاع 300,000 مهدى من طرف بازار كل الناس 1014. في الباهي في الباهي ما شاء الله. مزال مزال جولي ديور دوك نديروها. ما شاء الله. أناقة كبيرة. راح حبيبي نجيك من فم. زيد غير الحطة خاوتنا رول. أمي جنتي عليكم السلام، مرحبا بك. راه أناقة هذا شي. مرة هذه قش ذراري ثاني راهو متوفر كيما راكم تشوفوا، ثاني راهو بقوة قش ذراري المرة هذه. راه المهم مازالت كاينه l'affaire خاوتنا كيما قلت لكم، رانا غير نعقبوها. شوف رانا غير نعقبوا les modèles راهم بقوة. مرحبا بكم كامل كامل كامل. صاحب اكبر عدد من ال partage بالبركة عليه bon d'achat 300,000 مهدى من طرف بازار كل الناس 1014. زيد حبيبي زيد. قطعة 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 ولا تاعها الأرض الأرض، مش أرض أرض، الأرض الأرض. روح شوف أبوي أخي، شوف يومي 27، اتفرجي 27 27,000. روح الحبة هذه الرابعة ولا الخامسة 27. روح زيد. Les maillots ثاني راهم بقوه، les maillots راهم كاين quantité ما شاء الله تاع les maillots. راه زيد حبيبي، زيد زيد. على قداه تسكروا؟ نسكروا باذن الله على 6:30 اختي العزيزه. القش هذا راه متوفر في البازارات في 3 ماليزيا، في 2 و 2014. مرحبا بكم كامل. البالغين راهم متوفرين في بازار كل الناس واحد، بازار كل الناس 2014. لي بالغين كيما راكم تشوفوا 50,000 للقطعه. اروح شوف عمي خالد، شوف 50,000 للحبه راهم متوفرين بقوه. ها 50 للحبه ما شاء الله. des modèles اهدال اللي راهم متوفرين غير ب50,000 للحبه ما شاء الله. des modèles قوة، 50,000 للقطعة خوتنا راح تكون متوفرة نهار وطول بإذن الله. ديما ديما خوتنا مع l'affaire مع الحطة كما راكم تشوفوا 10,000 للقطعة، 10,000 للحبة. ها غير ب dix للحبة. ها شوف تاع 25 تاع 30 راهو ب10,000 في بازار كل الناس. les modèles كيما راكم تشوفوها. dix للقطعة. مازال كاين les modèles بزاف، ها فيه كبار وفيه صغار. المهم خاوتنا صاحب اكبر عدد من ال partage بالبركة عليه bon d'achat تاع 300,000 مهدى من طرف بازار كل الناس 2014. كما راكم تشوفوا les maillots هادو ثاني راهم متوفرين. هذا راهو مايو حاجة fort. البرنوس الاسطوري السي كيف كيف ثاني راهو متوفر بقوة 80,000 للقطعه. ها زادوا توفروا فيه les motifs كامل. ها 80,000 للحبة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حاجة في اللوكس. المهم خاوتنا صاحب أكبر عدد من ال partage كما قلت لكم بالبركة عليه bon d'achat تاع 8,000 مهدى من طرف بازار كل الناس 2014. الملتقى غدوة بإذن الله خاوتنا في بازار كل الناس 2، بازار جديد راه يحل على 8 تاع الصباح. بازار كل الناس 1، بازار كل الناس 2014 غدوة راح يحلوا في 2 على 9 تاع الصباح، على 9 تاع الصباح باذن الله الملتقى. ربي يشفي جميع المرضى، ربي يرزق كل محتاج من حيث لا يحتسب، ربي يطيح بارك علينا وعليكم. في امان الله، ليلة سعيدة.